قادرات وسلطات لا كل. الشباب عن الهادي يوسف من الجمعية الكشفية العراقية. تسكت ثانيتين قدم خطوة تلقى القصيدة وبراحتك كلش. صعب اسمه شوي ترى على هاي اللعبة. بس استاذ صفاء بس هذا خليه يجيب اللعبة انت خليه يبصر هذا. اي من الجمعية الكشفية العراقية. على كيفك احكيها. شوف الشيء قدم خطوة هذا على سبيل النص. انا عبد العزيز بوجان هذا بس الشباب العراقي. صوتك علي كريم لازم تطلع بالصوت. يسفيدك قدام العالم. ياهو بعد عندك. جاتك عبد العزيز. يبدي وكل عراقي. يلا صوت علي. صوتك. الشبيل علي الهادي يوسف من الجمعية الكشفية العراقية. خلي عيدها يلا عادي ما عيدها يلا عمو. الشبل علي الهادي يوسف من الجمعية الكشفية العراقية. أنا الحشد المقدس احترم لا تيك. أنا الحشد المقدس احترم لا تيك. أنا ضيقت نفس بالحرب تلقاني. أنا قلت خشم لليابسين خشوم. أنا تاج العرب واحد ورا الثاني. أنا مثل العلم من يرتفع على روس هدقت مرتفع على روس عدواني. أنا الصاحة وراي إيراني. أنا الصاحة وراي إيراني. شاش عليك فدوة تروح لترابات الإيراني. أقل شي ما صفر في أمان الإسرائيل ولا ساهم بأقتل واحد أفغاني. أنا الحشد المقدس أنا ضيقت نفس بالحرب تلقاني. أنا فرسة خشم لليابسين خشوم. أنا تاج العرب واحد ورا الثاني. أنا مثل العلم من يرتفع على روس هدقت مرتفع على روس عدواني. أنا الصاحة وراي إيراني. شاش عليك فدوة تروح لترابات الإيراني. أقل شي ما صفر جيران الإسرائيل ولا ساهم بأقتل واحد أفغاني. اللي يسولف عن الحشد مطلوب للعباس. اللي يسولف عن الحشد مطلوب للعباس. بيش مضيته خلقك فسعة اخواني. اقول لك هاك دم تقول لي ها شطوط. اقول لك هاك دم تقول لي ها شطوط. يلطاني شنية ويعني شطاني. العراق وياي بالساتر ودور مال. ترى اللي يتعامل ويا حسين مو اني. انا موقف الغيث تكرج الويايا سلف البزل ابن حسين مجاني. اقول لك هاك دم تقول لي ها شطوط. يلطاني شنية ويعني شطاني. العراق وياي بالساتر ودور مال. ترى اللي يتعامل ويا حسين مو اني. انا موقف الغيث تكرج الويايا سلف البزل ابن حسين مجاني. انا القادة زينب للحرب وتقول طب بزودك ومن تتعب الخاني. ابدل واجبك بالقاسم والفتاح. ونعم وقف شباني قفاكم بالحرب يشبه قفا العباس من رقصة امصاف كلكم اخواني. بختنا بعلي السستاني. بختني بعلي السستاني ونعم بس شوف انتم هم بختم بعلي السستاني. لو المطيها واجب يشهد العباس ما يلحق يطير الشيخ الفلاني. بختنا بعلي السستاني ونعم بس شوف انتم هم بختم بعلي السستاني. لو المطيها واجب يشهد العباس ما يلحق يطير الشيخ الفلاني. كفائية وصل طفالكم لم مو قلت لك ثقيلة طويلة طول نسواني. ما ارجع بالاخلاق بنقعد الديوان ولكن بالحرب ونشتري الشلان. عاد صدقوني الله يحفظك. خلص التصوير.